السلام عليكم غوالي، فيديو جديد بسوق الزعفرانية، سوق مريم مقابل مطعم الماعون، مشاهدة ممتعة. يابا السلام عليكم حبيبي، شلون اخبارك؟ مرتاح ان شاء الله. ايش عندنا ذني هنا؟ عندنا راف الولاية، ذني بين ياشين اثنين بحمر. نعم. بين ثلاث مخاليف. على ايش قد؟ ذني هنا كيف عن السعر؟ قلت لك بسبعة وقلت لك بخمسة. يعني مو بيعة واحدة؟ لا مو بيعة واحدة. 20 هذا الطيورات. يبقى سعر التاك من 5000 لحد 7000. هاي الارافل. ذني الجواب حمر. وذني الحمر. ذني الحمر مباعن ب 20. باعن ب 20. طواير. ذني اثنين شعله ب 10. حمر ب 20 مباعن والشعله اثنينهن ب 10. على ايش قد حبيبي؟ ذني الطيور ذني كل من بسعره. نعم. من تك 10 وجو. يعني لحد 5. من ال 5000 ل 10000. ايه. يبدي سعر التك من 5000 لحد ال 10000، اغلى طير ب 10000. ما صيد؟ ما صيد وبهن سطح ولايف. طشرتها. بس طشرتني. ربي يرزقك يا غالي. الله يسلمك. وبخدمة الطيبين، تعالوا العمر ما يقصر وياكم. عمر الزبيدي الطيب. الله يحفظك ابو جاسم 100,000. هذني ب 40,000 وبيهم مجال. ديك هذا شمسي، ديك عربي شمسي، والدجاجة مخلفة هراتية، دجاجة تركية هراتية. هذني ب 40,000 وبيهم مجال. محل علي العجيلي. تعبناك حبيبي حسين. على ايش قد حبيبي؟ زوج على 40. زوج على 40,000. هذني ب 15. فحل الايراني؟ اثنين هن فحل. زوج 15، زوج على 15,000. هذني ابو الخلود. زوج على 10. بسم الله، زوج على 10,000 ذني. وذني هنا ولايف مال مدينة، رمانيات، باذنجانيات مال الداخل ذني. طيور مخرجات ولايف. على ايش قد؟ زوج على 15,000. واذا بيعه وحده؟ هي بيعه وحده على 15. بيعه وحده على 15. تلقيط على 20. تلقيط على 20، التك ب 10. طيور مخرجات ذني، وعمرها حلو، عمرها صغير، مو كبار. رماني، حبري، شمعي، بيتنجاني، به الرعاشات؟ به الرعاشات، كلهن صلم لو بيهن مكعكلات؟ كلهن صلم. وربي يرزقك حبيبي مخلد. على ايش قد ذني؟ ذني على 25. زوج 25، وذني الحمر؟ ذني الحمر اثنيناتهن ب 6000. اثنينهن ب 6 الحمر. وذني رواعب بطويرني يسموهن. حمام الرواعب. حمام الراعب. قفل على ايش قد؟ على 20. قفل على 20. نثيه وفحل وياهن ابنهن، بيد ذني؟ ذني 25. ذني ب 25,000. حمام قمري، حمام الكريم. على 10 زوج. زوج على 10,000. طيور حب عاديات. غندوره بس وحده؟ غندوره بس وحده. بيش؟ ب 20. ب 20. المفتل على 35. زوج 35. هاجرمو. هاجرمو. الرينبوات على 30. زوج 30. هاي الرينبوات الزوج على 30. ذني الاوروبيات. ذني الاوروبيات هن وخانتهن ب 50. ذني ب 50 مع الخانة. ذني هنا على 12. زوج على 12 تركيبات. هنا الربو هم كذلك 30. ذني اكو هنا ب 12. على 12 وعلى 30. ذني هنا على 25. زوج 25. كوكتيلات بيش؟ كوكتيلات 50. 50. والشكري برصاصي؟ الشكري برصاصي هو ب 40. ب 40. والرينبوات ب 30 مو؟ ال rainbow ب 30. ربي يرزقك. ذني مزاويج. مزاوجات. ربي يرزقك يا غالي. ذني هن والخانه؟ هن والخانه. بيت ذني؟ 50. فناجس جامبو مع الخانة ب 50,000 طيره وفحل. كاملات ذني. هذا الكناري حبيبي؟ هذا ب 40. هذا ب 40 مع القفص. كناري. هذا على ايش قد؟ 40. هذا ب 40 مع القفص. هذا القفص مالته استوديو هذا يسموه، كلش حلو. طيره هاي؟ هذا فعل هم يقرا. بيش؟ 35. 35 هو وقفصه؟ مع القفص ب 35. حبيبي بشار الزواج اللي على شقد؟ الزواج تك ب 3000. تك ب 3. التور؟ التور ذني ب7. حبريات ذني او بزارق. الزاج الاحمر، الزاج التشيني، الحمامي. نفس الشيء. تك ب3. تك ب3. الارافل؟ ارافل ذني كعقيل ب30. ب30. وهذا الاصلم؟ الاصلم 10. ربي يرزقك حبيبي. الحمر؟ الحمر تك على 4. تك على 4. ربي يرزقك حبيبي. تك ب3، تك ب4، كل من بسعره. حبيبي بشار الغالي، انا هاي مستلزمات عندك ابو 15 لتر، ابو 10 لتر، ابو 5 لتر. نعم. بيوت، سلات، سلال، سنارات مال صيد، خيوط كاملة وثقالات كاملة ان شاء الله. شي يريدون موجود يم اخونا طيب بشار. كل الهلا بيك. بالاضافة للاقفاص، البلابل، البيوت، الشقافه. هذا النيب 10 وبيهم مجال. هذا النيب 10 وبيهم مجال. شذاري. ديوتشا كوجن الواحد على 15,000. ديوتشا كوجن العدد 3 الواحد على 15,000. الزوج على 30 اوروبيات، والقفص بيش وحده؟ اوروبي مو بس دقيقة محمد. نعم. ثواني ثواني. خلنا عاشت ايدك اخوي ابو محمد، خلانا هنا الضوء، شغلهن يا اخوي. عاشت ايدك ابو محمد. والقفص بيش؟ قفص. القفص ب 30. قفص ب 30. هن الزوج على 30 اوروبيات. هاي الغنادير حبيب. زوج 45. زوج 45,000 هاي الغنادير. زوج على 45,000. بصاروة ذني، البصاروة 3 ب 15، والزواجل زوجهن ب 10. چينيات ذني الزواجل. هذني چينيات الزواجل، طيرة وفحل زوجات. بصاروة تك ب5، 3 ب 15 ولايف. ولايف شاهد اخواننا الاعزاء. 3 ب 15، ذني الزواجل طيرة وفحل، جواني ب 10 ذني رابطات. هذا ب 25,000 مع القفص والبلطوط. محل ابو محمد. تغريد قفله 25. تغريد على التغريد. هاي سعرها 30,000. نثيف سيفس سعرها 30,000. ديك عربي نقشه بورسلان، واكو عالم تطلق عليه شوكي ب 15,000. العربي الاصلي هذا يا ابو جاسم، صناعة محليه يم اخونا الطيب سجاد. قفص مال دجاج كلش حلو، يصير مال دجاج، طيور حب، وطيور كل شيء يرهم، بس هو المعروف مال دجاج. مع طول هذا الارتفاع مالته يعني مال دجاج. 100,000 هذا 100,000 كمل ان شاء الله. كمل يا عمر، ربي يرزقك يا غالي. ويسوي ان شاء الله خانات، براجه، واجهيات، قفاصه مال طيور حب، داعم للشباب امثالك يا طيب. ليش هذا؟ لا مو full يرجع، هذا ب 50. هذا ب 50. ها عيني عاشت ايدك حبيبي، انت هم تقرا يا طيب. هذا شلون سعره؟ هذا 30 ما سعره. هذا ب 30. لحم على بارد هيك تبيعه. عاشت ايدك حبيبي. اي تك ب5. اي تك ب5. اي تك ب5. ذني امهات عيون السود وياهن زاج العسلي. ذني حبيب نفس السعر، بيهن مكعكلات وبيهن صلم. بيش هاي حبيبي؟ حبيبي ابو جاسم هاي 15. هاي ب 15 وانباعت مو؟ انباعت يا روح. يابا انباعت، شايف الف خير اخويا. شايف الف خير حبيبي. حبيبي ابو جاسم. هاي سعرها 20,000. كوجن شعر دجاجه. سعرها 20,000. هذني الزوج على شقد؟ لو 3 اثنين نثايه وفحل؟ بيش؟ 35. هذني ب 35 بلاش. ثلاثة ب 35,000. بياضات امانة الله. والنثاية بياضات ان شاء الله. قبج والدجاج الحبشي. شلون سعره؟ يكون الاف وقرايه. الاف وتغريد 75,000 مع القفص؟ مع القفص. يطلع برا ترتيبات. عاشت ايدك اخويا. محل اخونا الطيب سجاد. هذا الثاني هم اليف؟ full الاف هذا هم اخوه. شلون سعره؟ قرايه والافه 75. 75,000. فدولك حبيبي. 75,000. هذا شلون سعره؟ هذا 12 طور. هذا طور ب 12,000 حتى ب 10 هم يمشي. هاي طيور الحب. ابو جاسم على 10. زوج على 10,000 كبار ومخاليف. زوج مخاليف. ابو محمد انا ب 30. شلونك حبيبي؟ لاني ب 30 مضربات بهاراتي. 30. شلونك يا ورده؟ يا محمد يا ولد 30. حبيبي حبيبي. ذيك دجاجه مضربات بهاراتي. هذني ب 30. هاي ب 20,000. هاي ب 20. هاي سعرها 20,000. دجاجة عربية خشنة. دجاجة عربية خشنة هاي ب 20,000. هذني ب 35. هذني ب 35. دجاجة هراتية وديك عربي. هذني ب 35. حبيبي عمر. بعد قلب ابو جاسم. هاي الوجبة، هاي الكراتين مالتها. هاي الوجبة والله جبناها جديدة رافل. ما شاء الله لا قوة الا بالله. وين الطير هاي؟ هاي الطير بالكود كلها طيره وفحل. مال الكود ذني مسوله بعدهن. كلها طيره وفحل. العدد 52؟ العدد 52. على ايش قد حبيبي؟ وجبات هاي على 15 بيعه. على 15 بيعه واحدة. بيها مجال؟ بيها مجال اللي يجي من طرف محمد يجي. بس هذا سوق. هذا سوق ساعة الساعة ينباع، يجوز يطلع محمد ينباع. ربي يرزقك حبيبي. الله يحفظك. 100,000. العالم تتصل قبل لا تجي. اي ان شاء الله نجيب وجبات بعد. يعني اكو فيديوهات قديمة اخواننا الاعزاء، يعني ب 2020 وب 2021 يخابرون يابا الحلال انباع صار له سنتين ثلاثة. اي والله ربي يرزق الجميع ان شاء الله. هاي الحمر، هاي الحمر هناك على 5 وعلى 6 وبين ب7. ما الصيد، ما الصيد، حمر ما الصيد. اي حمر ما الصيد. ربي يرزقك يا غالي. فيها بحل وبيها طواير. فيها بحل وبيها طواير. من 5000 لل 7000. كل شيء بيها طيور. كل من بسعره مو؟ كل من بسعره. ربي يرزقك حبيبي. هلا ابو جاسم. وهاي الرافل على 15,000 مال الكود ذني. 52. العدد 52. يم اخونا الطيب عمر الزبيدي، رقم تليفونه موجود. اتصلوا بيه ما يقصر وياكم. من طرف محمد بخدمته. كفو منك حبيبي. هلا بيك. حبيبي الغالي، like واشتراك. بدون قلبك عيوني. حبيبي ربي يحفظك وان شاء الله يوم نجاحك. الله والديك، like واشتراك حبي. غالي. السلام عليكم حبيبي عمر، شلون اخبارك؟ سطح ذني؟ وين الطير؟ بالكفاح. طيرا بالكفاح. النيشان مالتها شنو؟ اشعل بلاط واشعل باحمر. اشعل باحمر. هذا اشعل صيد، اشعل بصيد. هذا صيد مو ياهل. عاشت ايدك، هو الكمرلي مو ياهل. النيشان مال الحمر ارفلي بالاج واشعل باحمر، بيد ذني الحمر. حمر على 25 طواير وفحل. كلها فحل بس طواير. 6 طواير، الباقيات الكل فحل. والكمري والاشعل الاسود. بيش؟ ب 30 اثنيناتن وبيهم مجال. عاشت ايدك اخوي. ربي يرزقك يا غالي. ضمان مطيار ذني. عاشت ايدك، محل ابو خطاب الطيب. بيش تك؟ تك ب 15، زوج 25. هذني صيد تك ب 15، الزوج ب 25. بهن كمرلي واربعة حمر. ذني حمام زينة دماكش وسكسونيات. زوج على 15، زوج على 15,000، زوج على 15,000. دماكش وسكسونيات. ليش الحناني عمر؟ الحناني ب 50 والبسود؟ البسود ب 20 وحده، والحناني تك على 25، زوجهن 50. فحل؟ اثنين فحل، ثلاثة فحل ذني، حتى البسود. عاشت ايدك يا طيب. وتعالوا العمر ما يقصر وياكم، رقم تليفونه موجود. هلا بيك وبيهم. تور عاديات تك ب2000، الزوج ب4، تك ب2000. ذني تك ب2000، الزوج ب4. محل احمد العجيلي. حمر ذني ولايف على 15,000، محل اخونا الطيب احمد العجيلي. والزواج الحمر زوج على 12,000 وبيهم مجال. زواج الحمر الزوج على 12,000، والحمر ذني والكمرليات بيعه وحده الزوج على 15,000 ولايف. محل اخونا الطيب احمد العجيلي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عنابر سرة الزوج على 15,000، حمر الزوج على 15,000، زواج الحمر الزوج على 12. هاي التور التك ب5، الزوج ب10. تك ب5، الزوج ب10 ذني. تك على 5، الزوج ب10. هذني ب45,000، شكري برصاصي نثي وفحل. وهذا الكناري هذا 40، هذا ب40. فول. بعش عندك حبيب بشار نثي وفحل وياهم بناتهن. ما شاء الله. بيت ذني هن والخانه 100 كلهم 100,000 مع الخانة. طيره جوا انجليزيات ذني مو عاديات، طيور حب انجليزيات. ديك على 10,000، ديك على 10,000. هذا مال مصلحة وهذا عربي بعده فروج. ابو رقيبه موديلي 45,000 ذني وبيهم مجال. 45 وبيهم مجال. ابو رقيبه موديلي. ليش هاي الفروجه؟ هاي ب 20 رايديها. هاي سعرها 20,000. هاي الفروجه ب 20,000. ضرب بهاراتي. هذا ببيش هذا؟ 25. هذا ب 25 شمسي. 25 بمجال. ديك عربي شمسي 25 بمجال. مساكي على شقد؟ تك على 5. تك على 5. والزبيريات؟ زبيريات تك على 5 هني. والحمر؟ تك على 5. اي تك على 5 هنا. ذني حبيبي 15. هذني الارافل ب 15. الارافل ذني ب 15,000. تك على 5. تك على 5 هاي الزواجل. على ايش قد ذني؟ يزيدك ان شاء الله اخوي ابو محمد الطيب. على ايش قد ذني؟ على 10. زوج على 10. ذني حبيب. هذا على 12. زوج على 12. هذا ب 15 وب 12. هذا على 12 وعلى 15. شكري وتركيبه. جاوه. جاوه 25. زوج 25,000. طائر بجاوه بلبلي. هاي بيش هاي الغندوره؟ هاي 25. هاي وحدها ب 25. غندوره صفراء. طواره. نثيه وفحل؟ نثيه وفحل. طواره نثيه وفحل. بيت ذني؟ 35. اثنين 35؟ اثنين ب 35 ذني نثيه وفحل. هذا بلبل لافه وتغريد. بلبل قلاب. طور لو قلاب؟ لا قلاب وطور ويقرا واليف. لافه وتغريد. اليف وقلاب. يعني مو طور، يطلع برا. عاشت ايدك. بيش هذا؟ تو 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 تو. السعر؟ عيني 60,000. 60,000 هذا هو قفصه؟ هو قفصه مع القفص ب 60,000. قلاب والافه وتغريد، يطلع برا. محل اخونا الطيب ابو محمد. اعذرونا شباب شوية خايف من الكاميرا. طايره هاي طايره. ليش؟ ب 20000. موزايك. كناريه موزايك نثيه ب 20000.